السلام عليكم guys، I hope you are doing well. دوك انا عاودنا تلاقينا في فيديو جديد، مرحبا بكم. اللي جا جديد نقولوا دائما ونعاود تشوف les vidéos من الاول للتالي باش هكا تفهم وتبني الساس كما نقولوا درجه درجه بدرجه. في هذا الفيديو اليوم راح نشوفوا ولا حنديروا نتمرنوا نحلوا التمارين déjà راني partagé لكم في الانستغرام تاعي، راكم تسيبوه هنايا، كنت partagé لكم. donc اليوم راني رايح نحلوا direct هذو التمارين اللي رانا م partagé ينهم باش هكا تتمرن، ونعاود نقول نعاود على القواعد اللي رانا دايرينهم. واش يقول لك؟ يقول لك practice makes perfect. دائما لازم لك ت pratiquer، وان شاء الله باذن الله انا معكم حتى الدقيقة التالية. donc the first activity حيجيكم هنايا، ال activity يقدر يجيك على شكلين، معناتها على زوج اشكال، يعطي لك جملة وجملة ويعطي لك رابط ويقول لك دير لي هذاك الرابط شكو في هذيك الجملة باش تكون جملة موحده، ولا يعطي لك جملة وجملة وهذاك الرابط هو déjà يبدا لك به، d'accord، يبدا لك به ويقول لك كمل الجملة تاعك. The first example قال لك governments should protect children from exploitation، معناتها الحكومة من الافضل ان تحمي الاطفال. هنا شو طاني؟ طاني it's high time، déjà it's high time انا دايرين فيها الدرس. وش قلنا؟ نتفكروا مع بعض it's high time، قلنا it's high time ولا it's about time راح يجي موراها le sujet معناتها الفاعل، ومن بعد الفعل اللي يجي موراها راح يكون في ال past simple، دائما راح نديرو في ال simple past في الماضي، d'accord. قلنا هذه الحاجة الاولى. الحاجة الاولى الثانية اللي قلناها في it's high time، كي تصيب should، كي تصيب must، كي تصيب ought to، هذوك ال modals directement تروح تنحيها. هذه هي it's high time. الحاجة الاولى الفعل تاعك ديرو في الماضي، والحاجة الثانية تنحي should، تنحي must، تنحي ought to، et cetera، هذوك ال modals كاع تنحيهم وتروح directement للفعل. كيما هنا قال لي government should protect، وين راهي should؟ هاي هنا تتنحى. الفعل اللي تصيبو مور should ولا مور هذاك ال modal هو اللي ديرو في الماضي، okay، هو اللي تصرفه في الماضي. لو كان جينا نخدمها نقول it's high time، it's high time مستر جيا قال لي دائما يجي موراها le sujet، وراه le sujet هنايا governments الحكومة، donc it's high time governments protected تحمي، okay، protected ديروها في past simple، protected نكمل الجملة تاعي children from exploitation، عادي نكمل الجملة تاعي عادي normal. donc واش درت انايا؟ ما درت ما خدمت صاروخ ما والو. واش درت؟ هذه should قالوا لي نحيها، نحيتها، الفعل اللي موراها درته في الماضي. هذه طلعت تطبق على it's high time و it's about time، d'accord. نروح نشوف المثال الثاني. she was ill but she came to work، she was ill but she came to work. بدا لي ب in spite of. In spite of واش من الدرس قريتو؟ قريتو في concession، d'accord. هذا الدرس قريتو في concession. واش يجي موراها؟ قرينا بلي in spite of the fact that، despite the fact that، although، even though، and though. الفعل نشوف غير وين تجي الجملة، معناتها نشوف نقرا الجملة تاعي نفهمها مليح ونشوف وين راح نحطو، يا في الجملة الاولى يا في الجملة الثانية، ويجي موراها normal sujet و verbe. بصح حنا عطاني in spite of، حنا كي قرينا in spite of واش قلنا يجي موراها؟ قلنا دائما يجي مور in spite و despite of، in spite of و despite، عندي in spite of despite دائما حيجي موراها noun phrase، معناتها جملة اسمية. هذيك لو كان يعطيك in spite of the fact that اللي راك حتخليها normal فعل وفعل، لكن كي يعطيك in spite of ولا despite راك حدير noun phrase معناتها شبه جملة اسمية. هنا تقول لي الشيخ بصح هنا السور عطاني فعل وفاعل، كيف فعل وفاعل معناتها جملة normal فعلية، كيف راني رايح نديرها؟ انت هذا هو الخدمة تاعك، يحبك انت تخدمها وانت ترجع له noun phrase. قلنا noun phrase درنا في ال concession تاعنا، قلت لكم كاع كيفاش ترجعوا noun phrase تاعكم. هنا كيف نرجعها؟ عندي to be وعندي adjective. واش قلت لكم؟ كي يكون عندك to be وعندك adjective، to be تنحيه تعوض possessive adjective وال adjective تاعك ديرها noun. نعاود، كي يكون عندي adjective ويكون عندي sorry تكون عندي auxiliary to be ويكون عندي adjective، واش ندير؟ to be نحيه ونعوض possessive pronoun وهذيك ال adjective تاعي نرجعها noun. okay، هنا كيفاش واش راني هضرت لكم كيف راني نخدمها؟ قال لي in spite of، هنا واش عندي؟ to be نحيها نعوضها possessive adjective. هنا واش من possessive adjective راح ندير in spite of her. علاه درت her؟ parce que عندي she، okay. donc ال possessive adjective تاعي نجيبو من le sujet اللي راهو عندي. كان عندي she ندير her، كان عندي. He ندير his et cetera. انا عطيتهم لكم كاع بالتفصيل في الدرس تاع concession، donc لازم تشوفوا باش تخدم معايا هذو القواعد اللي راني قلتهم لكم، d'accord. عندي in spite of نقولوا her، نحي to be ندير her، هذه ال adjective رجعها noun تولي illness، illness المرض، okay. Donc she عندي adjective نحيتها عوضتها possessive adjective، و ill درت لها ال noun تاعها صفه رجعتها الى اسم هي illness. ونكمل الجملة تاعي عادي، ندير فاصله، but نحيها. رد بالك تنسى، رد بالك تنسى واش قلت لكم انا، كي يكون يعطي لك but، يعطيك however، يعطي لك whereas، يعطي لك while، yet، هذو ما قلت لك تنحيهم كي يكونوا في وسط الجمله، وال in spite of تاعك ديرها مع البدايه. Donc كي يكون عندي but ولا whereas ولا while ولا ذوك اللي يجوا في الوسط اللي تكون في concession، راك رايح تنحيهم وتعوض in spite of في البداية ماشي في المكان تاعها. معناتها ماشي تاني in spite of نحن نكتبها في بلاصة but، لا لا، نكتبها في الجملة اللي قبلها، d'accord. In spite of her illness ندير فاصله، she came to work، معناتها malgré التعب ولا المرض جات تخدم، d'accord. لو كان ما عرفتش انا noun phrase، قلت لك ما تعرفش noun phrase روح خدم بال gerund. وشنو هو ال gerund؟ ال gerund هو ال verb ing، معناتها ندير stem مع نزيد له ing. هنا was وشنو هو ال stem تاعها؟ To be. Stem تاعها هو to be، be، sorry، هو be. وشنو هي كي ندير لها ال gerund؟ تولي being. ها هو ال gerund تاعي نخدم به. Donc واش نقولوا؟ In spite of being ill ونكمل she came to work، she came to work. ها هي la phrase تاعي بال gerund. Donc الا خدم نعرف نخدمها ب noun phrase، عندي هنا to be نحيه ندير possessive adjective والصفة تاعي رجعها اسم. ما عرفتش نخدم ب noun phrase، سهلة مهله، واش نروح ندير؟ نروح ندير to be، نرجع ال verb تاعي لل stem ونزيد له ing. Donc نقولوا in spite of being ill she came to work، d'accord؟ متفاهمين؟ Très bien. نروحوا ال exemple اللي موراه، قال لك the storm was heavy، all flights to Oslo were cancelled yesterday. قال لك due to. Due to واش تفكرك؟ Due to تفكرني بحاجة تاع cause، معناتها تاع السبب. وشنو هي خاوتها؟ قلنا due to، owing to، yes، due to، owing to and because of. هذو ما يجي دائما موراهم noun phrase، معناتها بسبب، صح؟ يعني فهمت الرابط وش معناتها. دوكا وش من الجملة تجي موراها؟ تجي جملة سببية ولا تجي النتيجه؟ راهي رايحة تجي جملة سببيه. Donc عندك رابط تاع السبب راح يجي موراها السبب، عندك رابط تاع النتيجة راح يجي موراها النتيجه، هذه باينه. Donc due to، نروح نقرا الجملة تاعي: the storm was heavy، all flights to Oslo were cancelled yesterday. وراي السبه؟ العاصفة كانت قوية ولا كاع les vols والرحلات لاوزلو الغيت. Automatiquement تقول لي باللي the storm was heavy، العاصفة كانت قويه، هي السبه اللي خلات النتيجة وشنو هي؟ الرحلات تلغى. Donc هاي السبب. Donc نقولوا due to، عندي the storm was heavy، هذه انا صرت السبب، معناتها هذه هي الجملة اللي راح تجي من الرابطة تاعي. Très bien. بصح كاين مشكل، عطاني due to، وانا كي يعطيني due to دائما نخدم بال noun phrase، معناتها بالشبه الجملة الاسميه، noun phrase. عندي the storm was heavy، كيفاش راني حندير noun phrase انا تاعي؟ واش قلنا؟ عندك هنا الاسم، okay، was heavy، عندي اسم وعندي ال adjective، نقلبهم، واش تولي؟ Due to the heavy storm، due to the heavy storm. علاه؟ Parce que انا ال NP تاعي واش تتكون؟ تتكون من determiner، تتكون من adjective، وتتكون من noun. واش ندير لها؟ ندير the ومن بعد ندير heavy الصفة ومن بعد ندير storm ال noun. ما عرفتش نديرها هكا، واش نقولوا؟ نقولوا due to the heaviness، due to the storm. No، ما نقولوش heaviness، نقولوا due to the storm being heavy، نخدموا بال gerund. Donc الا حبيت نخدم بال noun phrase، هاي noun phrase تاعي: determiner، adjective and noun. ما عرفتش نخدم بال noun phrase، ما عرفتش الجملة تاعي نرجعها جملة اسميه، كيفاش حندير؟ عادي، عندي was. Was واش قلنا دوكا؟ قلنا stem be، donc be يولي ال gerund تاعو being. واش تولي الجملة تاعي؟ تولي يقولوا due to the storm، due to the heavy storm فاصلة all flights to Oslo were cancelled yesterday، ولا نخدم بال gerund ونقول due to the storm، due to the storm being heavy، ندير الفاصلة تاعي. رد بالك تنسى الفاصلة، رد بالك، نقول لك ونعاود، رد بالك تنسى الفاصلة تاعك، دائما نروح ندير ال comma تاعي. Donc the storm being due to the storm being heavy، all flights. etc. ونكمل الجملة تاعي عاديه. عندي واحد المشكل، تقول لي sir هنا خدمت بال gerund وانا خدمت بال gerund، واش راك تلاحظ؟ هنا تلاحظ باللي هنا supprimيت le sujet، معناتها ال sujet تاعي، الفاعل تاعي نحيته، mais هنايا خليته. علاه في ميزك؟ واش قلت لك؟ اذا كانت عندك le sujet في الجملة الاولى هو نفسه le sujet في الجملة الثانيه، نحيه، ما كان تعاود تكتبه. لكن اذا كان الفاعلين مختلفين في الجملة الاولى والجملة الثانيه، معناتها في الجملة الاولى عندك فاعل وفي الجملة الثانية عندك فاعل، هنا واش راك رايح دير؟ تخليه. علاه؟ راك you are obliged باش تبين شكون اللي دار l'action. كيما هنا نقول she، باين بلي she، donc ما نقعدش نقول she she. اذا كانوا عندي نفس الفاعلين نحيه ما نكتبوش، اذا كانوا مختلفين نكتبوا. هنا شوف the storm العاصفه، وهنا le sujet all flights، donc كاع les vols، كاع الرحلات. هنا عندك فاعلين مختلفين، donc هنا نكتب the storm. due to the storm being heavy، all flights to Oslo were cancelled. d'accord، نروحوا نشوفوا الرابع، المثال الرابع. the fog was thick، we could not cross the street. عطاني هنا so that وقال لي ديرها في الجمله. so that تاع واش هنا؟ so that، رد بالك، شوف so that هنا اللي فيها الفراغ، so that هنا تاع ال consequence، تاع ال result ولا تاع ال effect، d'accord؟ donc هنا كي تكون عندي so that وش راح ندير؟ دائما قلت لكم كي يكون عندك so that، ن réviser كيف كيف، يعني عندي so that وش حندير؟ so حيجي موراها ثلاثه، وشنو هو؟ عندي يا adjective يا يجي noun، sorry، adjective ولا adverb ولا quantifier. وشنو هو quantifiers كاع اللي عندي؟ quantifiers اللي عندي هما many، few، little and much. donc غير تصيب هذو من الربعة، many، few، little، much، directement دير قبلها so. عندك صفة دير قبلها directement so، عندك adjective دير so. لكن خليني نقول لك، لكن كي تكون عندك صفة adjective لازم تكون وحدها، ماشي تكون عندك صفة مع اسم. كما مثلا هنا درنا في صفة واسم، هنا كي دير صفة مع موراها اسم هاي تعتبر noun phrase ماشي adjective phrase، d'accord؟ اذا كانت صفة وحدها راهي adjective phrase، اذا كانت adjective مع noun معناتها راهي noun phrase، parce que علاه؟ راهي توصف هذا الاسم، donc لازم نصيبها وحدها. هنا قال لي so that the fog was thick، we could not cross the street. قال لي دير so that، لازم نفهم الجملة وين راهي. رد بالك، parce que كيما العام اللي فات حنا موالفين نخدموا دائما بالجملة الاولى، النتيجة هي الجملة الاولى، donc دير directement هنا so that. اما العام اللي فات قلبوها لهم مثلا، هذا ماشي هو المثال تاع اللي طاح في البكالوريا العام اللي فات، لكن نسيو نديرو كيما هو. العام اللي فات قالوا لهم we could not cross the street نقطه، the fog was thick، دير لهم so that. donc واش راحوا الدراري يخدموا؟ directement يخدم على هذه الجملة الاولى. لا لا، لازم تفهم المعنى وين راهي، juste après تخدم عليها. كيما هنا راهي في الاولى وراهي ال adjective تاعي ها thick، هنا ال adjective تاعي، donc واش نقولوا؟ the fog was so، ومن بعد ندير ال adjective تاعي thick، و that نديرها في النقطه، that we، ونجيب نكمل الجملة تاعي عادي. نعاود، كي يعطيني so that حنجيب موراها يا adjective يا adverb يا quantifier. لازم تكون صفة واحدة ما تكونش مع اسم، خاطر كانت مع اسم معناتها راهي جملة اسميه. okay، عندي لازم نشوف الجملة تاعي وين راهي اللي تجي فيها so that، هي الجملة الاولى هي الجملة الثانيه، نرد بالي عليها. هنا واش قال لي؟ the fog was thick، رحت شفت باللي هذا هو ال adjective، donc شنو نقولوا؟ نحطها قبل ال adjective، so thick that we could not cross the street. وهذا الدرس تاع consequence و result راني شارحه بالتفصيل هو وال cause، d'accord؟ كاع الدروس راني ندير لكم دوكا حتصيبوهم كاع في القناه، تدخل غير playlist مستر جيا راك راح تصيب كاع الدروس اللي نهضروا عليهم دوكا. Let's see the next one. your business prosper، you behave ethically. قال لك as long as. as long as انا تاعش هذه؟ as long as واش ما الدرس شفتو في conditional، شفتو في الشرط. وشنو هما ال synonymes تاع as long as؟ so long as، provided that، providing that. قلنا يجي دائما موراهم الفعل في ال present simple ومن بعدها في ال future. الا جات as long as في الوسط قبلها يجي future وموراها يجي present، المهم simple present لاصق فيها كيك عادتها، d'accord؟ donc كي شغل يجي موراها، دائما يجي موراها هي ولا وحده من خياتها، provided that، provided that. قلنا المعنى تاعها هي بشرط، d'accord؟ انت واش نشوفوا؟ your business prosper، you behave ethically. هنا انت واش لازم يدير؟ قال لك ال business تاعو، التجارة تاعو تزدهر، يتصرف بخلق. وراي النتيجه؟ قلت لك دائما تروح تحوس على النتيجة تاعي. كي يعطي لك provided that، as long as، دائما النتيجة واش راح يصرى في ال future. باينة بلي business prosper، donc هذه هي اللي تصيبها في النتيجه، هي كحديرها في ال future. النتيجة تجي من بعد. Donc هذاك ال verbe تاعي وين نديرو؟ في ال future. نقولوا your business will prosper. Your business will prosper معناتها سوف يزدهر. Will prosper، ندير ال as long as تاعي، as long as you behave ethically، etc. تكمل الجملة تاعك normal. Donc لازم لك تفهم الجملة هنايا باش تضع ال connector تاعك، معناتها تشوف الى تجيك هنا يا زين يا مبارك، يا تجيك هنا يا زين يا مبارك. لازم من المعنى، الفعل اللي يجي فيه موراها يكون في ال present simple، والفعل اللي الزاوج يجي في ال future. حبيت نديرها في الوسط، ندير future ومن بعد ندير ال present simple تاعي هي، ومن بعد ال present simple. انا درتها parce que علاه؟ دائما النتيجة تزدهر التجارة تاعك اذا ولا بشرط تتصرف ولا تتخلق باخلاق جيده، ethically، تتصرف بخلق. Très bien. The last one، قال لك I am keen on computers، I wanted to study computer science. تكون I wish. I wish كنا déjà درناها، قلنا لك يعطي لك wish، تروح دائما مور wish تجيب le sujet تاعك. ورا le sujet تاعك هنايا I am keen on computers، I wanted to study computer science. هاي le sujet تاعي، c'est I، هذا هو I. خلينا نشوف، نعاود نفكرك في wish. في wish قلت لك قبل ما تخدمها لازمك تمر عبر ثلاثة مراحل. وشنو هما؟ الاولى لازم تحوس على الزمن تاعك، معناتها وين راك رايح ديرو، يا simple past يا past perfect، ولا دير would stem ولا could stem. هذه الحاجة الاولى. الحاجة الثانية قلنا تسوبريمي. واش نسوبريمي؟ نسوبريمي ال expressions، معناتها كاين واحد العبارات نسوبريميهم. والحاجة الثالثة هي اذا نقلب الجملة تاعي، معناتها الى ننفيها ولا نحي لها النفي. هذو الحاجات الثلاثة لازم تعرفهم: الزمن، إذا تنفي الجملة ولا تنحي لها النفي، وعندك حاجة ثالثة اللي تسوبريمي العبارات. نروح نخدم هنا I wish I، وراو ال verb تاعي؟ قال لي I wish I am keen on computers. Keen on معناتها I'm interested in ولا I am fan of ولا I'm fond of، etc. Okay، هذا معناتها راني نحب انا ال computers، الحاسوب. I wanted، اردت ان ادرس l'informatique كما نقولوا، to study computer science، d'accord. هنا واش راك رايح دير؟ وراو ال verb تاعك؟ Wanted؟ لا لا، هاو study. تقول لي تمنيت لو كان قريت، تمنيت لو كان قريت، درست. Donc انا واش راني حندير؟ I wish I، هاوك ال verb تاعي، وين راني حنديرو انا ال verb تاعي هنا؟ وين راهو؟ راهو to study، راهو في ال stem. وحنا واش قلت لك؟ قلت لك اذا كان الفعل، شوف باش تحل معايا التمارين لازم تكون شفت الفيديو تاع الدروس تاعي، d'accord. في الدرس واش قلنا؟ قلنا كي يعطي لك stem راك رايح دير could اذا كانت مع I، you، we، ولا كانت you، we، they دير would. هنا could، هنا I، معناتها نديرو could. I wish I could study computer games. واش درت؟ درت ال verb تاعي، الزمن تاعي رجعته could parce que عندي stem، درت le sujet تاعي، وهذه كاع نحيتها. على نحيها؟ قلت لك كي تنحي بعض العبارات، parce que علاه؟ قلت لي انايا راني fan، ال fan تاع l'informatique، donc تمنيت لو كان قريتها. واش تولي؟ نتمنى لو كان قريتها، d'accord. Donc نحي كاع I am keen on، بلي انا نحب computers وبلي اردت، تروح directement تقول لي I wish. واش راك متمني؟ نتمني لو كان قريت computer science. Donc بالخف نمحي السبوره ونعاودو نوليو لكم. صح، نكملوا معنا نشوف activity 2. في هذا ال activity يقول لك ask question on the underlined words، معناتها يعطي لك جملة ويسطر لك تحتها ويقول لك اطرح الاسئلة على في هذه الجمله. مثلا في الجملة الاولى قال لي people used to travel on horses. لو كان انا يسطر لي هنايا مثلا on horses ويقول لي اطرح سؤال، معناتها نطرح سؤال باش يكون الاجابة تاعو on horses. معناتها on horses معناتها على العواد، معناتها الناس كانوا travel، كانوا يسافروا بالعواد، d'accord، كانوا يسافروا بالعواد on horses. يقول انت كيفاش راك رايح دير؟ الحاجة الاولى قلت لك قبل ما تخدم asking questions هذا التمرين، دائما دائما راك في المسوده تاعك روح اخدم كيما نقولوا ال structure. وشنو هذه structure؟ هذه structure تاع question، معناتها الجملة تاعي الاستفهاميه واش راح تجي؟ وشنو هي؟ عندي WH. وشكون هذا WH؟ معناتها اداه استفهام. مور اداه استفهام واش ندير؟ ندير ال auxiliary. مور ال auxiliary واش ندير؟ نديرو ال subject. مور ال subject واش ندير؟ ندير ال verb، ومن بعد اللي يقعد، وما ننساش question mark تاعي. هذه هي structure تاع asking question. قال لي on horses، قال لي كانوا الناس يفواياجيو بالعواد، على العواد. Donc انت كيف حتقول كيفاش كانوا يفواياجيو؟ هذه كيفاش وشنو هي؟ هي كيف. قلت لك لازم تعرف WH questions تاعك، ادوات استفهام. هذه كيف، كيفاش نقولها؟ نقولها how. How. راني صبت اداه استفهام تاعي، خلاص. دوكا ال auxiliary، problème هنا في ال auxiliary. هنا people used to travel on horses، عندي auxiliary في الجملة هذه؟ ما عنديش. واش عندي؟ عندي verb used to. okay، عندي used to. شوف، كي يكون عندك used ولا يكون عندك verb، اي فعل، دائما دائما كي يكون عندي فعل حنجيب to do، نديرها هكا. عندي فعل، جيب to do. ها لو كان ال verb تاعي وين مصرف؟ في الماضي، هذا نصرفه في الماضي. كان ال verb تاعي مصرف في ال present، هذا حنصرفه في ال present. هذا ما كان. donc هنا used راهي في الماضي، donc حنقولوا did. لو كان كانت في ال present use، نقولوا do ولا does على حسب ال subject اللي عندي. هنا عندي did، donc واش نقولوا؟ How did. راني صبت ال auxiliary، ال subject تاعي وراه، ال subject تاعي وراه الفاعل، how الفاعل people، how did people. ومن بعد واش ندير؟ هاني جبت ال subject تاعي، خلاص. ها ال verb تاعي وراه، ال verb تاعي used. هنا used حنكتبها used ونكتبها use. شوف، رد بالك نكسرك بالضرب ودير لي هذا ال verb تاعي تعاود تكتبو كيما راه، يولي people use. رجعوه لل stem، ترجعوه لل stem في ال infinitif دايما sir، ماشي دايما. اذا جبت to do ترجعوا لل stem، ما جبتش to do ما ترجعوش لل stem. اذا جبت to do رجع ال verb تاعي لل stem، ما جبتش to do ما نرجعوش، خليه كيما راه، d'accord؟ هنا جبت to do، معناتها رجعوا لل stem، معناتها يولي how did people use to travel، use to travel، ودي question mark تاعي، صح؟ لو كان قال لي انا هنايا اطرح لي سؤال على people، وش نقولوا؟ people الناس هم، donc شكون؟ من؟ صح، دير هذه القاعده، donc نقولوا who، ومن بعد نجيب ال auxiliary، نقول who did people used to travel. شوف، هذه القاعدة تطبق عليهم كاع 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 كاع، الا اذا كان عندك le sujet. يعني قلتها، كنا déjà درناها في الدرس asking questions او كلش معطوط ثم. اذا كان عندك le sujet، قال لك اطرح لي على الفاعل، ما تطبقش هذه القاعده. واش راك رايح دير؟ راني رايح نحي people وندير نعوضها ب WH، معناتها نعوضها غير ب who، donc تولي who used to travel on horses، ونكمل الجملة تاعي normal، on horses، who used to travel on horses، شكون اللي كان يسافر على الاحصنه، d'accord؟ donc الا كان ال sujet ما تمشيش مع هذه القاعده، الا ما كانش sujet تمشي مع هذه القاعده، d'accord؟ نروح نشوفوا المثال الثاني. in 1998، معناتها قال لك in 1998 ولا in 1998، معناتها في 1998، USA set band of computer ethic rules، band of ethic computer ethic rules. قال لي in 1998، من 1998، وش يكون؟ time زمن. وش من WH نستحق؟ متى، donc when. when، راني صبت WH تاعي. auxiliary هنا في هذه الجملة عندي auxiliary؟ ما عنديش، عندي verb. كي يكون عندي verb واش ندير؟ نجيبو to do. donc واش تولي؟ when. هنا كي نجيب to do نحن نصرفو to do، نصرفو في present ولا في ال past؟ نصرفو في ال past. علاه؟ parce que ال verb تاعي راه في ال past، هذا irregular verbs. donc when did USA، بدل ال sujet USA معناتها United States of America، okay؟ وال verb تاعي رجع لل stem اللي هو يقعد هو هو set. when did USA set a band، معناتها سند، a band of computer ethic rules and question mark. okay، نفترض قال لي اطرح سؤال على هذه a band of computer ethic rules، وش راح نقوله؟ A band of computer ethic rules، معناتها في 1998 ماريكان حطت ولا طلقت ولا سند تاع computer ethic rules، معناتها اخلاق تاع الكمبيوتر. وش تقول؟ واش دارت ولا واش طلقت في 1998؟ okay، واش اللي حاجة اللي طلقتها ولا اللي دارتها؟ واش، كلمة واش هي what. donc حندير WH تاعي هي what. what، ومن بعد واش ندير؟ auxiliary تاعي وشنو هو؟ did. علاه جبت did؟ parce que عندي verb. كي يكون عندي verb حنجيب to do ونصرفوا على حساب الزمن. هنا درت did، ما درتش do، ما درتش does، لانه الفعل تاعي راهو في الماضي. الفعل تاعي في الماضي ندير did، الفعل تاعي في المضارع ندير do ولا ندير does على حساب le sujet اللي عندي. what did USA set in 1998، وندير question mark تاعي. هذه هي question asking questions. دائما نكون نعرف شنو هو WH تاعي متى اداه استفهام، ونخدم بهذيك القاعده. ندير في بالي كان عندي فعل نجيب to do ونرجعو دائما لل stem. اذا ما جبتش to do ما نرجعوش لل stem، d'accord؟ très bien. روحوا ل activité 3، هذا تاع final day. نقاط سهلة تدوم هكاك بلا ما تتخايل، بلا ما تقعد تلعب لي تقروره ولا هذه ولا هذه ولا نطلع ونسمع في حسي الى تجي 2 ولا تجي 2 ولا تجي 8. سهلة مهله. واش عندك؟ عندك هذه ال ed، حوس منك كيفاش تتنطق، يا t يا d يا ed، okay؟ عندي الاولى for example first word. حنا واش قلنا؟ قلنا باش تنطق t لازم تكون قبل ال ed هذو. picks fish، picks fish. وش هذه picks fish؟ نقولها لك picks fish، على بالي بلي حتضحكك، لكن باش تحفظها، باش ما تبقاش نقول لك ال P وال K وال S وال F هكا شغل ما تجيك صعيبه. بس نقول لك picks fish حتروح فيك عاده، picks fish، picks fish. معناتها ال P وال K وال S معهم ال C. كي يقول لك ال F معناتها ال G وال H كي يكونوا مع التالي، ولا ال P وال H كي نتلاقاو حيعطوك الصوت تاع ال th. وعندك sh هي معها ch، donc picks fish ال first. وعندك في ال ed هادو الزوج جيبهم من لهنا، donc غير تسيب قبلها كلمه، تسيب قبلها t ولا تسيب d، معناتها قبل ال ed تسيب حرف هذا ولا هذه حتى نطقها ed. صت وحده من هذو ما picks fish حنقراها t، ما صت لا هذه لا هذه نطقها d. هذا ما كان. لو كان نجيو نخدمو par exemple الاولى، هذه الكلمة واش كاين موراها؟ كاين موراها قبلها c. c وين راهي؟ حتكون هنا، donc advanced حنديرها هنا، advanced، صح. second one، واش كاين قبل ال ed؟ كاين l. l كاين هنا picks fish؟ ما كاش. كاين مع t و d؟ ما كاش، donc حنديرها هنا called. ال third one عندك r. وشنو هي r؟ كاين هنا r؟ ما كاش. كاين هنا r؟ ما كاش، donc هنا حنديرها shared. اللي موراها واش كاين؟ هاي ال ed، واش كاين؟ كاين ال d. كاين هنا ال d؟ ما كاش. كاين هنا ال d؟ ايه كاين، donc حنقراها founded، founded، founded. اللي موراها كاين ال s. هنا نحبس، هنا ندير pause. تبع معايا مليح شو عطاوهم العام اللي فات، عطاوهم خطا، عطاوهم شو فخ. كي نقول لكم مثلا s، هنا ال s واش تنطق؟ قد تنطق س، قد تنطق ز. الى نطقتها س تحطها هنا، الى نطقتها ز حتحطها هنا. نعطيك هذه الكلمة مثلا، شوف هام، سبحان الله، هام كلمة هنا وهاي كلمة هنا، بزوج يخلصوا بال s. هذه شو كيفاش ننطقها؟ pass، pass. نطقتها س معناتها نحطها هنا passed، passed. لكن شوف هذه recognize، شوف هذه ال s نطقتها ز، كي تنطق هذيك ال s ز معناتها حديرها recognized، ديرها هنا في ال z. donc انتبه دائما، شوف اذا كانت ال s قبل ال ed شوفها كيفاش حتى تنطقها، اذا س ولا ز. هذا ما كان. هذه الحالة الوحيدة اللي عندك في هذا التمرين recognized. عندي ال ed هنايا، واش كاين قبلها؟ t. كاين هنا t؟ ما كاش. كاين هنا t؟ انعم كاين، donc واش حدوا لي؟ exist. هذا ما كان. هذا هو التمرين تاع final s. donc ان شاء الله باذن الله تكونوا فهمتوا. اللي ما فهمش حاجة ديروها في التعليقات. انا قلت لك دائما راني بارطاجيتو هنا في الانستغرام تاعي، دوك حيخرج لكم، وان شاء الله حتولي انسان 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 هارب انجليزية مستجيه وتطلع للفضاء ان شاء الله باذن الله. تلاقاو في فيديو اخر. peace.